سماها يسطع. فاسمع صفات عرائس الجنات ثم اختر لنفسك يا أخا العرفان. حور حسان قد كملن خلائقا ومحاسنا من أكمل النسوان، حتى يحار الطرف في الحسن الذي قد ألبست فالطرف كالحيران. ويقول لما أن يشاهد حسنها سبحان معطي الحسن والإحسان. والطرف يشرب من كؤوس جمالها فتراه مثل الشارب النشوان. كملت خلائقها وأكمل حسنها كالبدر ليل الست بعد 8. والشمس تجري في محاسن وجهها والليل تحت ذوائب الأغصان. فتراه يعجب وهو موضع ذاك من ليل وشمس كيف يجتمعان. ويقول سبحان الذي ذا صنعه سبحان متقن صنعة الإنسان. لا الليل يدرك شمسها فتغيب عند مجيئه حتى الصباح الثاني. والشمس لا تأتي بطرد الليل بل يتصاحبان كلاهما أخوان. وكلاهما مرآة صاحبه إذا ما شاء يبصر وجهه يريان. فيرى محاسن وجهه في وجهها وترى محاسنها به بعيان. حمر الخدود ثغورهن لآلئ سود العيون فواتر الأجفان. والبرق يبدو حين يبسم ثغرها فيضيء سقف القصر بالجدران. ولقد روينا أن برقا لامعا يبدو فيسأل عنه من بجنان. فيقال هذا ضوء ثغر ضاحك في الجنة العليا كما تريان. لله لاثم ذلك الثغر الذي في لثبه إدراك كل أمان. ريانة الأعطاف من ماء الشباب فغصنها بالماء ذو جريان. لما جرى ماء النعيم بغصنها حمل الثمار كثيرة الألوان. فالورد والتفاح والرمان في غصن تعالى غارس البستان. والقد منها كالقضيب اللدن في حسن القوام كأوسط القضبان. في مغرس كالعاج تحسب أنه عالي النقاء أو واحد الكثبان. لا الظهر يلحقه وليس ثديها بلواحق للبطن أو بدوان. لكنهن كواعب ونواهد فنهودهن كألطف الرمان. والجيد ذو طول وحسن في بياض واعتدال ليس ذا نكران. يشكو الحلي بعاده فله مدى الأيام وسواس من الهجران. والمعصمان فإن تشاء شبههما بسبيكتين عليهما كفان. كالزبد لينا في نعومة ملمس أصداف در دورت بوزان. والصدر متسع على بطن لها حفت به خصران ذات 8. وعليه أحسن سرة هي مجمع الخصرين قد غارت من الأعكان.
حق من العاجز تدار وحوله حبات مسك جل ذو الإتقان. وإذا انحدرت رأيت أمرا هائلا ما للصفات عليه من سلطان. لا الحيض يغشاه ولا بول ولا شيء من الآفات في النسوان. فخذان قد حفى به حرسا له فجنابه في عزة وصيان. قاما بخدمته هو السلطان بينهما وحق طاعة السلطان. وهو المطاع أميره لا ينتهي عنه ولا هو عنده بجبان. وجماعها فهو الشفاء لصبها فالصب منه ليس بالضجران. وإذا يجامعها تعود كمن تشات بكرا بغير دم ولا نقصان. فهو الشهي وعضه لا ينثني جاء الحديث بذا بلا نكران. ولقد روينا أن شغلهم الذي قد جاء في ياسين دون بيان شغل العروس بعرسه من بعد ما عبثت به الأشواق طول زمان. بالله لا تسأله عن أشغاله تلك الليالي شأنه ذو شان. واضرب له مثلا بصب غاب عن محبوبه في شاسع البلدان. والشوق يزعجه إليه وما له بلقائه سبب من الإمكان. وافى إليه بعد طول مغيبه عنه وصار الوصل ذا إمكان. أتلومه أن صار ذا شغل به لا والذي أعطى بلا حسبان. يا رب غفرا قد طغت أقلامنا يا رب معذرة من الطغيان. أقدامها من فضة قد ركبت من فوقها ساقان ملتفان. والساق مثل العاج ملموم يرى مخ العظام وراءه بعيان. والريح مسك والجسوم نواعم واللون كالياقوت والمرجان. وكلامها يسبي العقول بنغمة زادت على الأوتار والعيدان. وهي العروب بشكلها وبدلها وتحبب للزوج كل أوان. وهي التي عند الجماع تزيد في حركاتها للعين والآذان لطفا وحسن تبعل وتغنج وتحبب تفسير ذي العرفان. تلك الحلاوة والملاحة أوجبا إطلاق هذا اللفظ وضع لساني. فملاحة التصوير قبل غناجها هي أول وهي المحل الثاني. فإذا هما اجتمعا لصب وامق بلغت به اللذات كل مكان. أتراب سن واحد متماثل سن الشباب لأجمل الشبان. بكر فلم يأخذ بكارتها سوى المحبوب من إنس ولا من جان. حصن عليه حارس من أعظم الحراس باسا شأنه ذو شان. وإذا أحس بداخل للحصن ولا هاربا فتراه ذا إمعان.
ويعود وهنا حين رب الحصن يخرج منه، فهو كذا مدى الأزمان. وكذا رواه أبو هريرة أنها تنصاع بكرا للجماع الثاني. لكن دراجا أبا السمح الذي فيه يضعفه أولو الإتقان. هذا وبعضهم يصحح عنه في التقسيم كالمولود من حبان. فحديثه دون الصحيح وإنه فوق الضعيف وليس ذا إتقان. يعطي المجامع قوة 100 التي تمعت لأقوى واحد الإنسان، لا أن قوته تضاعف هكذا، إذ قد يكون أضيعف الأركان، ويكون أقوى منه ذا نقص من الإيمان والأعمال والإحسان. ولقد روينا أنه يغشى بيوم واحد 100 من النسوان، ورجاله شرط الصحيح رووا لهم فيه، وذا في معجم الطبراني. هذا دليل أن قدر نسائهم متفاوت بتفاوت الإيمان، وبه يزول توهم الإشكال عن تلك النصوص بمنة الرحمن. وبقوة 100 التي حصلت له أفضى إلى 100 بلا خاران. وأعفهم في هذه الدنيا هو الأقوى هناك لزهده في الفاني. فاجمع قواك لما هناك وغمض العينين واصبر ساعة لزمان. ما هاهنا والله ما يسوى قلامة ظفر واحدة ترى بجنان. ما هاهنا إلا النفار وسيء الأخلاق مع عيب ومع نقصان. هم وغم دائم لا ينتهي حتى الطلاق أو الفراق الثاني. والله قد جعل النساء عوانيان شرعا، فأضحى البعل وهو العاني. لا تؤثر الأدنى على الأعلى، فإن تفعل رجعت بذلة وهوان. وإذا بدت في حلة من لبسها وتمايلت كتمايل النشوان، تهتز كالغصن الرطيب وحمله ورد وتفاح على رمان. وتبخترت في مشيها ويحق ذاك لمثلها في جنة الحيوان. ووصائف من خلفها وأمامها وعلى شمائلها وعن أيمان. كالبدر ليلة تمه قد حف في غسق الدجى بكواكب الميزان. فالطرف منه وقلبه ولسانه في الدهش والإعجاب والسبحان. والقلب قبل زفافها في عرسه، والعرس إثر العرس متصلان. حتى إذا ما واجهته تقابلا أرأيت قط تقابل القمران. فسل المتيم هل يحل الصبر عن ضم وتقبيل وعن فلتان. وسل المتيم أين خلف صبره، في أي واد أم بأي مكان. وسل المتيم كيف حالته وقد ملئت له الأذنان والعينان.
من منطق رقت حواشيه ووجه كم به للشمس من جريان. وسل المتيم كيف عيشته إذا وهما على فرشيهما خلوان، يتساقطان لآلئا منثورات من بين منظوم كنظم جمان. وسل المتيم كيف مجلسه مع المحبوب في روح وفي ريحان، وتدور كاسات الرحيق عليهما بأكف أقمار من الولدان، يتنازعان الكأس هذا مرة والخود أخرى ثم يتكئان، فيضمها وتضمه أرأيت معشوقين بعد البعد يلتقيان. غاب الرقيب وغاب كل منكد وهما بثوب الوصل مشتملان، أتراهما ضجرين من ذا العيش لا وحياة ربك ما هما ضجران. ويزيد كل منهما حبا لصاحبه جديدا سائر الأزمان، فوصاله يكسوه حبا بعده متسلسلا لا ينتهي بزمان. فالوصل محفوف بحب سابق وبلاحق وكلاهما صنوان، فرق لطيف بين ذاك وبين ذا يدريه ذو شغل بهذا الشان. ومزيدهم في كل وقت حاصل سبحان ذي الملكوت والسلطان. يا غافلا عما خلقت له انتبه، جد الرحيل ولست باليقظان. سار الرفاق وخلفوك مع الأولى، قنعوا بذا الحظ الخسيس الفاني. ورأيت أكثر من ترى متخلفا فتبعتهم ورضيت بالحرمان، لكن أتيت بخطتي عجز وجهل بعد ذا وصحبت كل أمان. منتك نفسك باللحاق مع القعود عن المسير وراحة الأبدان، ولسوف تعلم حين ينكشف الغطاء ماذا أضعت وكنت ذا إمكان. والناس بينهم خلاف هل بها حبل وفي هذا لهم قولان، فنفاه طاووس وإبراهيم ثم مجاهد وهم أولو العرفان. وروى العقيلي الصدوق أبو رزين صاحب المبعوث بالقرآن ألا توالد في الجنان، رواه تعليقا محمد العظيم الشان. وحكاه عنه الترمذي وقال إسحاق بن إبراهيم ذو الإتقان، لا يشتهى ولد بها ولو اشتهاه لكان ذاك محقق الإمكان. ورواه هشام لابنه عن عامر عن ناجي عن سعد بن سنان أن المنعم في الجنان إذا اشتهى الولد الذي هو نسخة الإنسان، فالحمل ثم الوضع ثم السن في فرد من الساعات في الأزمان. إسناده عندي صحيح قد رواه الترمذي وأحمد الشيباني، ورجال ذا الإسناد محتج بهم في مسلم وهم أولو إتقان، لكن غريب ما له من شاهد
فرد بذا الإسناد ليس بثاني، لولا حديث أبي رزين كان ذا كالنص يقرب منه في التبيان، ولذاك أوله ابن إبراهيم بالشرط الذي هو منتفي الوجدان، وبذاك رام الجمع بين حديثه وأبي رزين وهو ذو إمكان. هذا وفي تأويله نظر، فإن إذا لتحقيق وذي إيقان، ولربما جاءت لغير تحقق، والعكس في إن ذاك وضع لسان. واحتج من نصر الولادة أن في الجنات سائر شهوة الإنسان، والله قد جعل البنين مع النساء من أعظم الشهوات في القرآن، فأجيب عنه بأنه لا يشتهي ولدا ولا حبلا من النسوان. واحتج من منع الولادة أنها ملزومة أمران ممتنعان، حيض وإنزال المني، وذلك الأمران في الجنات مفقودان، لكنما الموجود نوع غير معهود، فماذا النفي والإثبات متحدان. وروى صدي عن رسول الله أن منيهم إذ ذاك ذو فقدان، بل لا مني ولا منية هكذا يروي سليمان هو الطبراني. وأجيب عنه بأنه نوع سوى المعهود في الدنيا من النسوان، فالنفي للمعهود في الدنيا من الإيلاد، والإثبات نوع ثاني. والله خالق نوعنا من 4 متقابلات كلها بوزان، ذكر وأنثى والذي هو ضده، وكذاك من أنثى بلا ذكران. والعكس أيضا مثل حواء أمنا، هي 4 معلومة التبيان، وكذاك مولود الجنان يجوز أن يأتي بلا حيض ولا فيضان، والأمر في ذا ممكن في نفسه، والقطع ممتنع بلا برهان. فلذاك عندي الوقف حتى يستبين لي الصواب بفضل ذي الإحسان، ويرونه سبحانه من فوقهم نظر العيان كما يرى القمران. هذا تواتر عن رسول الله لم ينكره إلا فاسد الإيمان، واتى به القرآن تصريحا وتعريضا، هما بسياقه نوعان. وهي الزيادة قد أتت في يونس تفسير من قد جاء بالقرآن، ورواه عنه مسلم بصحيحه، يروي صهيب ذا بلا كتمان، وهو المزيد كذاك فسره أبو بكر هو الصديق ذو الإيقان. وعليه أصحاب الرسول وتابعوا هم بعدهم تبعية الإحسان. ولقد أتى ذكر اللقاء لربنا الرحمن في سور من القرآن، ولقاؤه إذ ذاك رؤيته حكى الإجماع فيه جماعة ببيان. وعليه أصحاب الحديث جميعهم لغة وعرفا ليس يختلفان،
هذا ويكفي أنه سبحانه وصف الوجوه بنظرة بجنان، وأعاد أيضا وصفها نظرا، وذا لا شك يفهم رؤية بعيان. واتت أداة إلى لرفع الوهم من فكر كذاك ترقب الإنسان، وأضافه لمحل رؤيتهم بذكر الوجه إذ قامت به العينان. تالله ما هذا بفكر وانتظار مغيب أو رؤية بجنان، ما في الجنان من انتظار مؤلم، واللفظ يأباه لذي العرفان. لا تفسدوا لفظ الكتاب فليس فيه حيلة يا فرقة الروغان، ما فوق ذا التصريح شيء، ما الذي يأتي به من بعد ذا التبيان. لو قال أبين ما يقال لقلتم هو مجمل ما فيه من تبيان. ولقد أتى في سورة التطفيف أن القوم قد حجبوا عن الرحمن، فيدل بالمفهوم أن المؤمنين يرونه في جنة الحيوان. وبذا استدل الشافعي وأحمد وسواهما من عالم الأزمان، وأتى بذا المفهوم تصريحا بآخرها فلا تخدع عن القرآن، وأتى بذاك مكذبا للكافرين الساخرين بشيعة الرحمن. ضحكوا من الكفار يومئذ كما ضحكوهم منهم على الإيمان، وأثابهم نظرا إليه ضد ما قد قاله فيهم أولو الكفران. فلذاك فسرها الأئمة أنه نظر إلى الرب العظيم الشان. لله ذاك الفهم يؤتيه الذي هو أهله من جاد بالإحسان. وروى ابن ماجة مسندا عن جابر خبرا وشاهده ففي القرآن، بيناهم في عيشهم وسرورهم ونعيمهم في لذة وتهاني، وإذا بنور ساطع قد أشرقت منه الجنان قصيها والدان. رفعوا إليه رؤوسهم فرأوه نور الرب لا يخفى على إنسان، وإذا بربهم تعالى فوقهم قد جاء للتسليم بالإحسان. قال السلام عليكم فيرونه جهرا تراه منهم العينان، مصداق ذا ياسين قد ضمنته عند القول من رب بهم رحمن. من رد ذا فعلى رسول الله رد، وسوف عند الله يلتقيان. في ذا الحديث علوه وكلامه ومجيئه حتى يرى بعيان، هذه أصول الدين في مضمونه، لا قول جهم صاحب البهتان. وكذا حديث أبي هريرة ذلك الخبر الطويل أتى به الشيخان، فيه تجلي الرب جل جلاله ومجيئه وكلامه ببيان، وكذاك رؤيته وتكليم لمن يختاره من أمة الإنسان. فيه أصول الدين أجمعها فلا تخدعك عنه شيعة الشيطان.
وحكى رسول الله فيه تجدد الغضب الذي للرب ذي السلطان. إجماع أهل العزم من رسل